السلام عليكم، مرحبا بكم في مطبخ وتدابير نورة. اليوم خياتي حبيت نخرج شوية على العادة ورحت زرت محل لبيع الاواني التركية، جبت لكم جديد هاد الاواني مع الاسعار ديالها. ان شاء الله يا رب تعجبكم الجولة تاع نهار اليوم. خياتي كالعادة شجعوني ب like وكذلك بتعليق، بارطاجيو la vidéo مع احبابكم واصدقائكم لتعم الفائدة. نتمنى لكم مشاهده طيبة للفيديو. هنا خياتي راكم تشوفوا معايا les services à café جدد مع les thermos ديالهم. هنا كل حاجة تتباع وحدها. كاين فيه هاد les deux couleurs كيما هاد تلقاوه ب1,200,000، عفوا 1,040,000. هذا كذلك ال prix تاعو تلقاوه 250,000. وهذا ال ovale ال prix تاعو 550,000. شوفوا style بزاف شباب top. وكاين كذلك هاد le service، رايحين تشوفوا كذلك le même modèle في le service à thé. هذا يدير 190,000. هنايا les services à thé، هنا كاين هادوما اللي بلا بقراج يديروا 500,000. كما راكم تشوفوا خياتي هاد le modèle بين الجديد والعصري، تحسوا فيهم موديل قديم ولكن فيه بلمسه عصرية. هذا تاني top بال doré classe بزاف شباب، ويجي فيه البقراج. السعر تاعو 825,000. كاين تاني هذا بالموف، كاين هذا كذلك بزاف شباب روعه. كاين هذا تاني في الفيغ. كاين كذلك هذا اللي كنا شفنا le même modèle في service à café. هنا كاين كذلك الكيسان يتباعوا وحدهم بالنسبة للاخوات اللي تحب تدي 12 pièces تكون فيها 12 نكاس. هامليك le service بالبقراج يدير 825,000، والكيسان وحدهم يديروا حوالي 300 وشوية. هنا كاين هاد le service كامل، هادو اللي ما فيهمش البقراج يديروا 500,000. كاين في هاد الموديل بزاف شباب. كاين هادية تحبوا ديروا فيها سكريه، تحطوا فيها السكر تاع les morceaux، ولا تقدروا كذلك تحطوا فيها بعض المكسرات. كاين كذلك هاد السنيوات يديروا 700,000. كاين هاد le modèle، هاد les services كامل يديروا 500,000، ما فيهمش البقراج، واللي فيهم البقراج تلقاوهم يديروا 825,000. كاين كذلك هاد السنيوات يديروا 400,000، كذلك فيها انواع واحجام مختلفة، يجو assortis مع هادوك les services. كاين هادي تانيت، هادو كامل يديروا 400,000. هادي هاي ليك هنا مع le service. كاين كذلك اللي تجي مدورة يدير 498,000. كيف كيف انا شفنا les services في هاد les motifs. هنا هاوليك يجو عندهم رجلين هكذا صغار. كاين plusieurs motifs. كاين هذا تانيت، كاين هاد le porte-gâteau يجي بزاف شباب روعه، يزيد النص في الطابله. رايحين تشوفوا معايا واحد le service اللي يمشي معاه. يجي top معاه. هنا كاين هذا يدير 1,180,000. كاين هاد les thermos يديرو 1,200,000، هادو وحدهم. كذلك هاد le porte-gâteau. كاين هاد les services à café، هاوليك هنايا فيه فناجل صغار وفناجل كبار، يجو هكذا بالقطع تاعهم. كاين حتى سنيوات اللي تشبه لهاد le service. كاين les thermos، وكاين كذلك الكيسان وحدهم. كاين deux motifs، هذا le deuxième motif 1,320,000 بالنسبة لل service. هنا كذلك كاين هاد الصحون للتقديم. كاين هادو اللي جو 3 pièces يديرو 430,000. كاين كذلك les porte-gâteaux، هادو يديرو 430,000. كاين هنا اللي بيدهم بال doré وكاين اللي ب l'argenté. كذلك كاين هاد les porte-gâteaux. كاين في هاد ال motif. كاين كذلك هاد ال porte-gâteau يجي la forme تاعو carré. كاين عده اشكال مختلفة والوان مختلفة تاع هاد les porte-gâteaux. كاين كذلك هاد le service، هذا هو ال service اللي قلت لكم يمشي مع هذاك ال porte-gâteau. كل كاس واللون تاعو بزاف شباب، يجي style. هاوليك السعر تاعو حوالي 595,000، قريب 600,000. كاين هاد ال porte-gâteau في ال doré. كاين انواع واشكال مختلفة تاع هاد les porte à gâteau. تحبوا هكذا porte à gâteau monté ولا تحبوا هاد les assiettes، يخرج لكم assorti مع الكيسان تاع لاتاي. هاد الاواني تليق للسهرات الرمضانية. كاين كذلك هكا كيسان تاع لاتاي اللي يشبهوا لهم. كاين كذلك اللي يجوا بالبقراج. فيه كذلك des motifs مختلفة. هذا يدير 660,000. كاين le chariot هذا تانيت بزاف شباب. كاين هادوما الكيسان وحدهم كذلك يجوا وحدهم. هادو دار لهم promotion، نقص لهم راهم 800,000. كاين في l'argenté وفي ال doré. كاين هذا اللي راهو بالسنيوه تاعو 720,000. كاين انواع واشكال تاع الاواني. هاد الاواني كلها جديدة. عندنا هاد البقراج en promotion 280,000 البقراج. كذلك كاين هاد les thermos اللي اسعار تاعهم مختلفة. كذلك كاين هاد les services تاع القهوة. كاين هاد les motifs في السنيوات، كاين في موديل كبير وفي الصغير كذلك. كاين هاد السنيوات اللي كانوا عندهم شحال من خرجوا. كذلك عنده les trucs décoratifs، هامليك بزاف شابين. هذا يبقى على حساب ذوق الاخوات، تقدروا تدوهم كهدية، surtout هاد المصاحف بزاف شابين. هنا كذلك هاد les trucs décoratifs راهو دايرهم remise، كاين احجام مختلفة واشكال مختلفة. نتمنى خياتي الفيديو تاع نهار اليوم يكون عجبكم، وحاولت انني نعمل لكم جولة صغيرة في هذا المحل، عنده اواني بزاف شابه. حاولت انني نعمل لكم جولة صغيرة. هذا المحل تلقاوه في برج الكيفان مقابل الجامع، قدام les arrêts تاع les bus. ان شاء الله يا رب تعجبكم الجولة اللي عملتها لكم نهار اليوم. نقول لكم الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.